ورجعنا لكم من جديد مشاهدينا من الجولة اللي عملناها في ميلانو. رجعنا لبلاطو صباح الشروق، لكن خديجة حكم ستيل ميلانو راح حاضر معنا اليوم. كل أناقة إن شاء الله عليك. مرحبا بك، نورتينا خديجة. الله يسلمك، مرحبا بكم. ونرحبوا أيضا بضيفنا فتوش حمزة، فنان تشكيلي اللي جانا من ولاية شلف. تحية كبيرة لسكاننا أهلنا وناسنا بولاية شلف، نورتنا بحضورك. إذا خديجة اليوم اخترتي لنا الكركم باش نتحدثوا عليه. نتهضروا على الكركم اليوم. عنده فوائد كثيرة. بيان سور عنده فوائد كبيرة في الأورغانيزم ديالنا والصحة ديالنا. الوغ الكركم ولا الكركوما ولا كركوما لونغا en latin هي سي اون épice نستعملوها pour des préparations culinaires et des préparations médicinales. اوكي، يفيد للتداوي ويفيد للأكل أيضا باش يعطي نكهة للأكل. Bien sûr, il appartient à la famille des zingibéracées, c'est-à-dire la même famille que le gingembre, le zinjabil. D'ailleurs, il est comme un rhizome. Bon, il y a le moudjafaf, mais je ne sais pas le marché. Donc, le moudjafaf, il sous forme de rhizome. Une tige qui se développe du dos. بصح هذا الجذوع ينوضوا تحت الارض ماشي فوق الارض، مش كيما الجذوع الاخرين. اوكي. وهاد لوتيليزاسيون تاع الكركم، اسمحي لي، الجذع ينبت تحت الارض ماشي الجذر، هي الجذور تجي تحت الارض. اكزاكتومون، هي ماشي با الغاسين، سي اون تيج تنوض تحت الارض. عبانا نهايتو سي ان ريزوم، نقولوا له ريزوم بالمصطلح. عرفتها وريتيها لي، قلت لك الجذع ماشي الجذر. شفتي؟ مثقف الله يبارك، قلت لك مثقف. الله يبارك فيك. وعلى بالك لوتيليزاسيون تاع الكركم ماشي جديده، سا رومونت au 7e siècle par la médecine indienne et la médecine chinoise. كانوا يستعملوه pour des fins médicinales. دونك دول اسيا ومازال الان دول اسيا معروفه بهذه البهارات. C'est l'Inde. C'est le premier pays producteur et exportateur تاع الكركوما. وحنا على بالك المنطقه اللي تبيع بزاف بهارات، بون عندنا في الجنوب بالسكره وغيره، وعندنا في الغرب عندنا غليزان معروفه ثاني، صح؟ صح. شلف فيها ثاني البهارات بزاف اللي ما لقاوهاش في الكركم. دونك غراس كانوا يداويو به غراس لواحد لا سوبستانس ولا مكون يجي في الكركوما، هو كركومينويد ولا لا كركومين اللي تعطي له جوستومون هاد لا بيغمونطاسيون، هاد لا كولور جون اورانجي. فوالا، مي اون بليس تعطي له هذوك لي بروبريتي انتي انفلاماتوار اي انتي اوكسيدانت. هو ضد الالتهاب، ضد الالتهاب وضد الاكسده، مضاد للاكسده. وكما سبقنا وذكرنا مضادات الالتهاب كيما يساعد في الالتهابات لي زارتيكولاسيون، لي انفلاماسيون ارتيكولير، لي انفلاماسيون musculaires, les inflammations tendineuses, et aussi même pour les inflammations buccales et les inflammations gastriques ou là le tube digestif, pardon. تاع الاستوما تاع كامل تاع الجهاز الهضمي، كاع لو تيوب ديجيستيف. قولي لي برك خديجه، الكركم ولا غيره من البهارات اللي نستعملوها احنا في الاكل، احنا معروف باش تعطينا هذاك لو جو، مي اسك الفوائد نتاعها راح تتوزع في الاكله اللي نتناولوها ايضا؟ جوستومون الكركم كي نديروه في الماكله ديالنا، ولا ميم بور دي ماسك ولا بور دي ريسيت دو بوتي ولا دو سوان، لازم مالوغوزمون لا بودر هذاك الكركمين ولا الكركمينويد ما يكونش اكتيف. دونك واش لازم معاه؟ لازم دائما في لا روسيت يكون الفلفل الكحل. هو اللي ينشط هذيك الماده، هو اللي ينشط الماده، هو اللي يخلي لا بيو ديسبونيبيليتي تاع الكركمينويد ولا لا كركمين تولي اكتيف في الكركوما. الوغ نخلطوا له فلفل كحل وزنجبيل ثاني. لازم زنجبيل ثاني. انا عمال لازم فلفل كحل وزنجبيل، ماشي لي دو، هي دو بريفيرونس هي فلفل كحل يا زنجبيل. مي كاين وين ماكلات وين ما ديرش فلفل كحل نقدروا نديروا نعوضوه بالزنجبيل باش يرجع هذاك الكركمينويد اكتيف هكذا، باش نستفادوا منه كمان، باش نستفادوا من هذوك خصائص مضادات الاكسده ومضادات الالتهاب في الجسم ديالنا. وفي طريقه الطهو يعني انت تفضلي انه التقليه تكون مع هذوك البهارات وغيره يتحرقوا مع الماكله ولا نخليهم على الاخر؟ يفو با يتحرقوا بزاف، لي سورتو الكركوما لازم ما لازمش لا تمبيراتور دو كويسون ما لازمش ديباسي 65 دوغري اي 30 مينوت دو كويسون. اوكي. دونك الا شفتوا باللي لي بريباراسيون ديالكم رايحين يطيبوا، رايحين عندكم زعما ان بلا اللي ياخذ 2 سوايع باش يطيب ولا بون، خليوها مع الاخر، خليو هدايا الكركوما مع الاخر.
فوالا دونك باش نوليو الخصائص الطبيه les propriétés antioxydantes ou les antioxydants les faits ملاح pour prévenir les maladies cardiovasculaires ما يحميونا من امراض القلب والشرايين les maladies dégénératives كيما les maladies de Parkinson et Alzheimer ومليح تاني pour surtout pour les personnes كيما في فقره حياه من قبل كانوا يهضروا على السرطان الثدي. Alors, pour les personnes ou النساء اللي يكونوا في مرحلة لا شيميوثيرابي يقدروا ياخذوه كوم اون تيزان ولا يكثروا فيه في الماكلة. نعميه وعلاش؟ باسكو ان فيت يساعد على يخلي لي سيلول qu'elles deviennent plus sensibles à la chimiothérapie. يوليو سهل لا ديستركسيون تاعهم تولي سهلة. اوكي. دونك فوالا علاش مليح لي بيرسون اللي يكونوا سو شيميوثيرابي لازم ياكلوه باسكو ان فيت بون هي سي با اون غيريزون مي يسهل لا ديستركسيون تاع لي سيلول كونسيروز باسكو ان فيت وعلاش هاد لي مالادي الديفلوبمون تاع هاد لي مالادي كيما مالادي ديجينيراتيف و لي كونسير ميم ماشي يجي من لا ديمينيسيون تاع لي ريزيرف دانتي اوكسيدون تاعنا في لورغانيزم qui est dépassé par les conditions modernes de vie كيما دوكا عندنا l'industrialisation تاع l'alimentation عندنا le temps qui a changé, le climat, etc. Donc, il y a les conditions de vie et la diminution de la réserve d'antioxydants, plus les inflammations les qu'on a quotidiennement. N'importe quelle inflammation, on a des doigts, on peut le mais quelque part, il y a la réserve des antioxydants dans l'organisme dialna. Ou quelque part, la diminution de la réserve des antioxydants, c'est chez D'ailleurs, on a inflammation ou une inflammation et aging, c'est-à-dire vieillissement cellulaire dû justement à l'inflammation. Donc voilà. هذه بدنا كثير يعني معلومات برافو عليك. الله يسلمك. ما شاء الله عليك. في القارص باش نقول لكم على واحد لا غوسيت يقدروا يديروها pour les personnes اللي عندهم كانت عندهم une période d'intoxication ولا même pour les personnes اللي يحبوا يديروا une détox avant les régimes alimentaires. alors واش يديروا 4 حبات قارص يديروا 2 لتر تاع الماء. alors 4 حبات قارص مقشورهم ولا نقشرهم يقدروا يخليهم مقشورهم يا دو بريفير انا نديرهم جو نعصر القارص تدي برك الجو تاع القارص 4 حبات قارص يعصروهم في 2 لتر تاع الماء شويه جانجومبر سوا هذاك لو فري هذاك لو ريزوم سوا لو فري سوا هدايا ويديروا دون في لي 2 لتر تاع الماء يديروا واحد 30 غرام دو كركوما ويخليهم يغلاو الماكله ابوبري ماشي تاع الماكله كويير كافي 10 غرام بون تاع القهوه تاع القهوه مغرفه وحده 2 مغارف 2 و 3 ماكسيموم ما يكثروش دونك فوالا دونك 4 حبات قارص 2 لتر تاع الماء شويه جانجومبر 1 كويير ولا شويه من هذاك لو فري بلس 3 كويير تاع الكركم هذاك باش يساعدوهم باش يتخلصوا من هذوك لي اجان يشربوه يشربوا هاجان باش يتخلصوا من هذوك لي توكسين اللي كانت عندهم ابري اون انتوكسيكاسيون ولا بور لي بيرسون اللي يحبوا يديروا اون ديتوكس افون ان ريجيم اليمونتير ينقيو كامل الجسم تاعهم ولا مور اون بيريود زعما كيما العيد الكبير حنايا عندنا اون توندونس ناكلوا شويه بارابور اليامات الاخرين بارابور اللي دام بزاف صافي هذيك المراقي نصفيو شويه ليستوما ديالنا يعطيك الصحه استفدنا كثير معنا اكيد حمزه.